السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. اخباركم؟ كلشي هاني ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم ان شاء الله درت معكم واحد الفيديو بسيط جدا، درت فيه الروتين ديالي. صراحة ما شاركتش معكم الروتين ديال النهار كله، ولكن بديتو معكم من الصباح حتى تغدينا. كيف ما كتشوفوا تما بديت معكم مع الصباح، يلاه لقيتوني une fois فقت صافي قديت اموري وقلت ارا نصور معكم من الفطور. تما درت واحد البريديده ديال اتاي غادي نشربها غير انا وراجلي. صافي كندير ديك البريديده فيها قياس ديال جوج د الناس. صافي تمايا حطيت زبيده و confiture ديال اليد، صايباتو ماما مسكينه الله يخلي لها صحيحتها، بالبرقوق ديال المرقه، داك البرقوق الكحل اللي كنعسلوه مع اللحم، هي شداتو وصاوباتو confiture. والله البنات اللي جا هائل والله العظيم. اللي بغات الطريقة نقولها لها ان شاء الله. صافي مع فقت صراحة معطلة شوية، صافي درت هذا الفطور خفيف مزربن كما تنقولوا، زايدين ما فاش يلاه كنفيق ما تنقدرش نفطر، كيخصني حتى نتحرك مزيان ونتغدى مزيان. الفطور ما عندي زايد ناقص واخا ما يكونش. صافي تما حطيت شوية ديال الزيت والخبز ما صبحش عندي، يعني صافي اضطريت انني نهبط للحانوت نجيبو. ايوا صافي درت فطور خفيف ظريف كما تنقولوا. والله البنات ما قديت ناكل والله، شكون اللي في حالي كيخصها حتى تحرك شوية ومهم تجي مع الدار وهذا عاد كترشق ليها تاكل. دابا داكشي انا اللي طرا ليا، واخا درت الفطور ما فطرتش، صافي غير وجدتو حطيتو، يلا شربت كويس ديال اتاي صافي وانا نوض باش نوجد الغدا ديالي. ايوا تما راني هابطة مع الدروج البنات في العمارة، خسر لينا ال ascenseur. واش نقول لكم، عرفتي وانا ساكنة في ال quatrième دابا في الهبطه ساهل الحال كنهبط كنجري. ايوا يجيو تشوفوا فاش كنكون كنطلع، ها واحد ها جوج، كنبدا نحسب في الدرجات ما كنوصل حتى كيغفر ليا ربي الذنوب. هو الصراحة راه مزيان، راه بحال الرياضة، ولكن عرفتوا راه فاش كيكون ال ascenseur في العمارة كيبصرك صافي، une fois كيخسر ولا شي حاجة صافي كتبلوكيت نتيا. ايوا واش غادي نديرو السلاك وصافي، الانسان يتحرك شوية. والله العظيم شي ايامات كنت كنوصل ولدي للروض مع الصباح صافي، وكندير انا وراجل كيطمو والسبادري وكنمشيو لواحد الخلا كاين هنا يعني كيديروا فيه الناس sport، لان مكناس ما فيهش زعما شي بلاصة اللي تجري وهذا. المهم اقرب بلاصة اللي كتمشي ديري فيها ال sport. ايوا كنمشيو انا وراجلي والله العظيم الا كنمشيو كنديروا ال sport واحد الساعة ولا ساعة ونص، تنرجعوا كندوش. ايوا عاد كناكل شي حاجة، كنمشي انا بلا فطور كما قلت لكم نتوما عارفين ما تنفطرش. ايوا صافي وكنبدا في الغدا ديالي باش نجيب ولدي من الروضة. عرفتي كيدوز عندي واحد النهار البنات واعر والله. شتي حاولوا تدخلوا الرياضة في الاوقات ديالكم، شي الجلاس في الدار الماكلة والجلاس الماكلة والناس. والله البنات الا راها خايبة. حنا دابا كاين اللي كيحسب له بلي ديك راها راحة، كيعطي الراحة لراسو، ولكن راه بالعكس راه الصحة عاد ما كتخسر. والله الانسان فاش كيتحرك كيوليو الاعضاء ديال الجسم كاملين كيتحركوا، الدورة الدموية، بزاف ديال الامور. انا لاحظتها في راسي فاش كنكون جالسة غير في الدار، زعما كندير داك الشغل ديالي دغيا ونعاود نجلس، حتى الشهية ما كتبقاش عندي. وسبحان الله une fois كنبدا نتحرك وهذا كنبغي غير ناكل، النفسية كتحسن. والله اللي مجرب هاد القضية هو اللي غادي يعرفني علاش كنهضر. ايوا واش غادي نديرو السلاك وصافي. اصلا حتى الدار راه كيتحرك فيها بنادم، راه ما تنجلسوش صراحة تقر، خصوصا اللي عنده الوليدات راه الراحة ما عندوش في القاموس ديالو. قسما بالله بحال دابا انا مع ولدي une fois كيفيق من الصباح بغيت هادي بغيت هادي بغيت هادي، والخصوص نتوما عارفين الوليدات اللي في العمر ديال عامين 3 سنين راه ما شاء الله كتقوى فيهم الحركة وكيبداو يتعرفوا على بزاف ديال الحوايج، خصك تحضيهم بزاف ديال الامور. والله يحفظهم والله يصلحهم يا ربي، الله يصلح ليا ولدي ويصلح لكم وليداتكم يا رب العالمين. تما راني انا خلاص دايما غادي بالمقلوب، ما تديوش عليا. البارح الجمعة ما درتش كسكسو، البارح درتو اليوم السبت. الصراحة باش ما نكذبش عليكم انا اللي تنبغي كسكسو في الدار، انا كاين معايا لوسي صغير وكاين معايا زعما راجلي وولدي، ما تيبغيوش ليا كسكسو يا اختي عرفتي. وانا المشكل مضروبة عليه والله العظيم. كنت تشهيتو في الوحم ديالي فاش كنت حامله بولدي، وما كنتش كنبغي ديالي، كنت كنبغي شي واحد اللي قادو ليا. ايوا مع الاسف انا في واحد المدينة ما فيها حتى شي واحد من العائله، زعما ما كنعرف حتى شي واحد في مكناس. ايوا وبقات فيا ديك الشهوة ديالو. دابا واخا ناكلو ما كنشبعوش، سبحان الله العظيم، عرفتي راه الهربه والله. دابا انا كنبغيه ومالين الدار اللي معايا ما تيبغيوش كسكسو، حتى الا درتو غير كينقبو شوية وصافي. اليوم قلت راه نزرب عليه، ندير زرب نخفن كيف ما جا هو هذاك، المهم انا ناكلو. والله العظيم ما درت تما غير حبه حبه من الحاجة باش ما يضيعش، بما انه هما ما تيبغيوش قلت لهم صافي دبروا محينكم. ايوا هنايا البنات طرات لي واحد الكريسه في هذا الفيديو، سكتوا ضربت واحد الخريطة ليدي ما نعاودش ليكم. تما جالسة كنقي الخضرة في امان الله. ايوا انايا جاية نقي داك خيزو، نحيد داك اللب ديالو. ايوا مع غادي نحط الموس وهو يجيني نيشان في يدي. دابا الموس ماشي ماضي، يعني ماشي جديد، راه قديم، غير انا ما فهمتش يا اختي كيفاش. مع غادي نخشي، يعني غندور الموس باش نحيد داك اللب، نتوما عارفين الطريقة كيفاش، ونجيبو في الوسط ديال اليد. عرفتوا البنات راني تبلوكيت ديال بصح، عرفتوا ما قدرت نقيس الماء، عرفتي كيقيسني الماء ليدي كتشعل فيا العافية، عاد الملحة ولا الماء ديال البصله ولا تما صافي بقوة الزرب والصدمه. صافي كان حدايا واحد الشرويط في الكوزينة نجدونا نلبقوا ليدي، قلت يا ربي يحبس غير داك الدم ما يبقاش يقطر، وما الجرحه ماشي مشكل، شحال من مرة تجرحنا وتجمعات وبرات ونسينا. اش غادي نقول لكم، تعيط تحضي الحاضر الله. ولكن صاحبتي شوفي دابا غنبدا نطلع شوية المعنويات، نبدا نطلع شوية المعنويات لينا. دابا راه قال لك النجار الا ما ضربش يديه ولا بمسمار ولا بشي خشبه ولا راه ماشي صنايعي. ايوا والخياط حتى هو قال لك الا ما ضربش يديه بالبرا ماشي صنايعي. ايوا صافي حتى حنا في الكوزينة الا ما ضربناش يدينا وما حرقناش يدينا راه ما كنتسماوش ربات البيوت. يا ربي والله العظيم شتي البنات انا يدي الى حالتهم حاله بسبب الحراق، يا تحرقني كوكو تحرقني مقلة. كان عندي واحد الفران منحوس منحوس، عرفتي دوز عليا العذاب الاليم. دابا une fois كنشعلو كيسخن كله حتى من برا، غير زعما تنساي ولا تقيسي زعما تمدي يدك ولا شي حاجة مشيتي فيها. ايوا هادشي البنات، هادشي اللي كاين. المهم صورت معاكم هاد الفيديو شوية طويل، حيت وصلوني قالوا لي شي بنات، وصلوني شي تعاليق قالوا لي بلي الفيديو بديت طوليه شوية باش تربحي المشاهدة، باش دغيا تكملي ديك السوايع. وفعلا انا كنت كندير فيديوهات صغار، حيت انا ما عارفاش الا كيف دخلت اليوتيوب ما كنقول الا صورت الفيديو طويل يقدر يجيكم ممل. داكشي باش كنصور معكم الفيديو فيه شي 3 دقائق 6 دقائق 6 دقائق، ولكن ما كنتش عارفه هاد القضية هذه. ان شاء الله دابا غنبدا نشارك معكم فيديوهات طوال شوية، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وما تنساونيش من like والتعليقات حتى هما راهم كيشجعوا الانسان. والله دابا في هاد البداية كتشوفي القناة يلاه باقا جديدة والمشاهدة ما كايناش، اللايكات ما كاينينش، كيجيك شوية ديال الملل كتبغي تحبسي، ولكن التعليقات كيشجعوك والله. ايوا هادشي اللي كاين. من طبيعة الحال انا اي انسان دخل عندي القناة وكانت قناته صغيرة انا غادي زعما غادي ندير اللي عليا. وحتى نتوما ان شاء الله الا كنتو كتشوفوا الفيديو ديالي اول مرة نتمنى انكم تساعدوا معايا في القناة، على الاقل غير بين ما نحقق الشروط ديالها، لانه باقي القناة ما محققش الشروط، باقا يلا كيف درتها. وهادشي اللي كاين البنات. كنبغي نشكر بزاف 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 واحد البنت سميتها خوله بركات، هي عندها قناة صراحة تعاملات معايا زوين، الله يجازيها بخير، حتى هي الله يسهل عليها، حتى هي عندها قناة صغيرة ولكن ما شاء الله عليها قلبها زوين وقلبها ابيض، كتعاون مع البنات، الله يسهل عليها يا رب العالمين. والله انا فحال كل انسان اللي تيعجبني اللي كيشجع خوه المسلم والله ربي كيبارك ليه في رزقه وكيسهل عليه وكيقول لك دير الخير ونساه الخير، الا قدرتي عليه ديرو. في واحد المرحلة تقدر تلقاه، الا ما لقيتيهش انت يقدر يلقاوه ولادك، ويقدر كاع الا ما لقاوش حتى ولادك يقدر يهز عليك شي حاجة خايبة. والله الا قدر على الخير يديرو راه زوين الخير، والله سعداتك يا فاعل الخير والله العظيم. بالنسبة لكاين شي قنوات اللي الله يستر ويجينا منهم، Une fois كتطلع لهم المشاهدة وقناتهم كتعرف وهذا صافي، ما تيوليو زعما ما تيبقاوش باغيين انهم يدعموا الناس او يعاونوا الناس. شوفوا راه شي الدنيا راه اي حاجة فيها زوينة، ولكن راه الانسان ما غاديش يبقى فيها دايم. سعدات اللي دار باش يلقى الله تعالى، اللي قدر على الخير يديرو، ماشي غير على القنوات، راه في اي حاجة راه الخير بدا كينقرض قسما بالله. ولا الانسان كيقول غادي ندير الخير يرجع ليا بومزوي، وهو راه العكس. كل ما درتي الخير راه شحال من حاجة كتهز عليك وانت ما عارفش، زعما ما طيحلكش على راسك. الخير كيساعدك في الخفاء او يقدر يساعدك في شي حوايج كيكون فيهم اللطف ديال الله، بزاف ديال الامور يقدر على الخير يديرو. والله يعطينا منا شنو نعطيو، والله يلاقينا بما حسن منا. هادشي اللي غادي نطلب والله العظيم. تما البنات صافي هادشي اللي كاين. انا درت الكسكسو ديالي. طيب شوفوا عرفتي درت واحد الكسكسو باش غادي نقول لكم بالزربه، ولكن والله العظيم الا جابني. المهم الشكل ما تديوش عليه، ما تحكموش على الكتاب من الغلاف ديالو. المهم المذاق راه كاين، الا الشكل ماشي مشكل. والله العظيم البنات الا داك الكسكسو يلاه كليت منه غير انايا، راجلي يلاه بحال قلت كلا واحد 4 ديال المعالق ورجع للور. هما نهار كندير لهم كسكسو كيكحلوا بالعمى. مالي الدار عندي نعطيهم لا غير الطواجن، شي حاجة بحال هكا، شي حاجة فيها التغماس. اما داك الكسكسو ولا les pâtes وداك الشيء لا لا، داك الشيء ما كيدورش عندي انا في الدار، من غير الا بغيتو غير انا والله. ايوا هادشي اللي كاين، نشوفو كلشي كيفوت وكلشي كيدوز. الله يرزقنا غير الصحة والسلامة. هذا ما كانت مريني كريمة. شكون بحالي البنات اللي فيها الوسواس ما كتبغيش تخلي الروينه من موراها، كتبدا طيب وتجمع. هذاك الشيء اللي كنشوفو تما رمي ناس راه كلشي جمعتو كلشي مزيز، مخلي غير داك البانيو فين كان ندير الطعام، فين كنبدا نحلو بالماء. ايوا صافي تما كنت غادي نطلع للسطح نشرب شي حويجات. ايوا وكنحل داك السرجم ديال الصالون باش تنفس شي شوية الدار. البنات بداو تحلوا السراجم ديال الدار، والله العظيم راه كتدخل واحد الطاقة ايجابية للدار، والله احسن ما تبقى مغمقه. انا راه كيعجبني الظلام في الدار، ولكن بحال هكا في الصباح كنحل صافي، غير كنحل شوية الدار كتنفس وكنعاود نسد. واليوم كان واحد الجو واعر والله العظيم الا كان واحد الجو كيحمق، ولكن الصراحة هاد الشمس ديال الخريف شوية قاصحة. انا راه طلعت للسطح غير واحد 10 دقائق ورجعت الله ينجيكم براسي ضاربني، فما بالك بالناس اللي خدامين فيها. والله العظيم الله يحسن ليهم العون، صعيب الحال بزاف. بحال دابا الناس اللي خدامين في الفلاحة راه معرضين ليها، كيبقاو 8 سوايع وما تحت الشمس، راه الله يكون في العون. ايوا تما كنشارك معكم الاجواء ديال مدينة مكناس، مكناس الجميلة. انا ساكنة في ما عرفتش الصراحة انا في البلاصة فين ساكنة، واش الدخلة ولا الخرجه والله ما عرفت. المهم في مدينة مكناس. المهم البنات ما تديوش عليا، راه مجمع معكم والله بحال مجمع مع خواتاتي، والله الله يلقينا بما احسن منا يا رب. صافي تما شفت الحويجات ديالي راهم نشفوا وهبطتهم. ايوا شكون بحال البنات اللي كدير الكسكسو غير جوج ديال التفويرات؟ انا كندير جوج تفويرات، ولكن كندير الرقيق، يعني الطعام رقيق. وفي الاول كندير الزيت وكنفزقو بالماء وكنخليه حتى يشرب. هذيك واحد النصيحة فاش عاوتاني تحيدوا الكسكسو من الكسكاس رشوة بالماء وما تقيسوهش نهائيا، فهمتوا؟ حيت فاش كديروا الماء وتبداو تحركوا راه كيتعجن ليكم. هذه جربوها، رشوا بالماء وخليه ما تحاديوش كاع، فهمتوا؟ خليه واحد شوية واحد 10 دقائق هكاك، عاد سيروا عنده حلوة. والله البنات الا كيجي واعر ما كيتعجن ما حتى شي حاجة. وفاش كديروا الماء من الاول كتفزقوه وتخليوه يشرب، عاد ديروه في الكسكاس، يعني في الاول راه دغيا تيطيب، كيشرب الماء في الاول. وعاوتاني فاش كتخليه يطيب وعاوتاني كتحيدوه وكتحطوه وكترشوه عاوتاني بالماء مزيان وخليوه ما تقيسوهش حتى يشرب ديك المية، عاد حلوة عاوتاني ديروا له مليحة وردوه عاوتاني يشبع طياب. كسكسو راه كل ما طاب مزيان كيجي زوين، ما تيضرش حتى في المصران. اما فاش كتعطيوه غير الماء كيتعجن وكيبان لكم بلي راه بحال طايب. المهم ما يخفاش على البنات تبارك الله راهم حادقات. غير بعض المرات كيكونوا شي معلومات بحال هكايا كنشاركوهم مع العزاز ديالنا. هادشي اللي كاين. تما راني كنحط الغديوه ديالي غادي نتغدى، ومشيت تكيت ومن بعد مشيت جبت واحد الدويره خديت شي حويجات خاصيني. وهادشي اللي كاين البنات. نتمنى هاد الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. مع السلامة.